السلام عليكم العائله، نتمنى تكونوا في صحة مزيانه. كيف ما كتشوفوا معايا دابا، هاد البنت هادي كتسول: خويا انور، انا عندي 28 عام وما كملتش قرايتي في la fac، عافاك بغيتك غير تسول ليا واش نقدر، زعما بغيتك تكتب نقدر حتى انا نستافد من الدعم واخا انا ما عنديش la CNSS، وشكرا، الله يجازيكم بخير. كيف ما شفتوا معايا دابا، هاد البنت هادي كتسول يعني واش تقدر تستافد حتى هي من الدعم، حيت هي ما خداماش وما عندهاش باش تصرف على راسها. بغيت نقول لها غادي تشوفي les commentaires اللي لقيتي فيه عدد القلوبه بزاف، هذاك هو ال commentaire اللي متفقين عليه كاع الناس، يعني هذاك هو الجواب الصحيح. غتلقاي بزاف الناس كتناقش هنا في ال commentaire، ديما شوفي اللي قلوبه بزاف راه هو اللي متفقين عليه كاع الناس. والله يسر ليك ويسر جميع المسلمين يا ربي.